كلية التربية الرياضية بنات بالإسكندرية في الحقيقة صرح عظيم جدا وكبير جدا، وبيقدم يعني خدمات مش بس على مستوى الرياضة في اسكندرية لكن كمان على مستوى خدمة المجتمع. ناس خبراء وعلماء وعندهم قدرات عالية جدا على مستوى التأهيل الرياضي، على مستوى البحث في العلوم الرياضية. بالإضافة لكده كمان هم بيحتفلوا في كلية التربية الرياضية البنات باليوم العالمي للطفل، وشارك فيه 4 كليات: كلية التربية الرياضية البنات، كلية التربية الرياضية بنين، وكلية التربية النوعية، كلية التمريض، ومديرية الشباب والرياضة اللي بتعمل شغل كبير جدا الأيام دي بقيادة طبعا وزيرهم الدكتور أشرف صبحي اللي موجود في كل مكان، وده جزء هتكلم عنه في الحلقة. لكن نرجع تاني كلية التربية الرياضية بنات والدور اللي بتقدمه. تعالوا نطلع الفقرة دي بسرعة نتفرج عليها، نشوف يعني المجهود اللي عملوه في تنظيم الحدث المهم ده، ونرجع بقى نستقبل ضيفنا ونتكلم عن حال الكرة المصرية، عن منتخبنا الوطني الأولمبي، ونتكلم عن الدوري العام، نتكلم عن تفاصيل كتير جدا. فاصل أعزائي المشاهدين مع الفقرة دي ونرجع تاني. يوم الاحتفال بيوم الطفل العالمي، بصراحة مهرجان غاية في النشاط والحيوية، يوم جميل جدا. استقبلنا فيه أطفال ممثلين من المجلس الشباب والرياضة، من كلية من كلية التمريض، من تربية رياضية بنين وتربية رياضية بنات. عمل مشترك بين الكليات، يوم أكتر من رائع في أكتر من نشاط، احتفال بيوم الطفل العالمي. نقول الكلية ليها دور كبير جدا في إعداد الطالبات، وإعداد الطالبات دول بيبقوا أمهات المستقبل، فكده كده بيهتموا جدا بالطفل. أكيد، لأن إحنا عندنا دلوقتي الأقسام المختلفة. عندنا قسم الإدارة مثلا، هم النهاردة منظمين للعمل من الناحية الإدارية، فهم طبعا قادة في مجالهم، فهم اللي قاموا بعملية التنظيم والاتفاق ما بين الكليات وعمل اللجان لاستقبال الجهات المختلفة. فإن شاء الله يبقى يوم موفق بإذن الله. إن شاء الله. نقول طموحاتك بقى وأمالك إيه للكلية؟ يا ملهاش حدود طبعا، يعني أمنية حياتي ألاقي الكلية على العالمية. يعني أنا نفسي أتنافس على المستوى العالمي، نعمل برامج مشتركة بين الكليات على مستوى العالم، ألاقي مباني متطورة، ألاقي إمكانيات أقدر أتنافس بها على المستوى الإقليمي والعالمي، أقدر أطلع خريجة متناسبة مع سوق العمل. الإمكانيات المتاحة يمكن لا تكفي، فإحنا بنحاول بأكتر من طرق إن إحنا نزيد من إمكانياتها من خلال الوحدة ذات الطابع الخاص ومن خلال المشاركة المجتمعية. نحاول نزيد من قدراتنا وقدرة الخريجات بتاعتنا حتى توفي بمحتاجات سوق العمل. كلية تربية نوعية من الكليات اللي تهتم جدا بالطفل. هي الكلية الحقيقة
من اولى اهتماماتها الاطفال والشباب. فالحقيقه احنا بننتهز فرصه ان يكون احتفال عالمي خاص بالطفل او بالشباب لازم نشارك فيه، لان طبعا طبيعه الكليه بتتناسب مع مرحله الطفوله، فبالتالي يعني بيبقى فرصه كويسه لنا ان احنا نشارك قطاع الطفوله في ان احنا نعمل انشطه خاصه بيهم. مجالات الانشطه عندكم بتهتموا برضو بالنشاط الرياضي ولا؟ لا، احنا طبيعه كليتنا احنا الكليه فيها عده تخصصات، تخصص التربيه الفنيه، تخصص تربيه موسيقيه، تخصص الاقتصاد المنزلي، وتكنولوجيا التعليم. طبعا احنا لما بنيجي نحتفل باي نشاط خاص باي مرحله عمريه وخاصه الطفوله، بيبقى طابع النشاط بيدخل فيه التربيه الفنيه. بنعمل ورش عمل خاصه باعمال الخشب، اعمال النحت، اعمال المعادن، اعمال اشغال فنيه، رسم، تصوير، كل تخصصات التربيه الفنيه، او تخصصات التربيه الموسيقيه ودي برضو فروعها كتيره، فبنعمل ورش عمل للتدريب على الالات المختلفه. تخصص الاقتصاد المنزلي فيه تخصصات فرعيه له، زي الملابس، زي التغذيه، زي الاداره واعاده تدوير المخلفات. تكنولوجيا التعليم طبعا لما بنيجي نعمل ورشه عمل او نشاط خاص بتكنولوجيا التعليم بيبقى مركز على تعليم الحاسب الآلي والبرامج اللي موجودة عليه. رأي حضرتك ايه في اليوم النهارده بقى يمتزج فيه النشاط الرياضي مع النشاط الفني؟ الحقيقة يعني يوم مميز النهارده تحت رعاية الدكتور عصام الكردي رئيس الجامعة، والدكتور علاء رمضان نائب رئيس الجامعة لشؤون خدمة المجتمع، وطبعا كلية التربية الرياضية بنات اللي مستضيفة النشاط ده، ومشاركة عدة كليات زي تربية رياضية بنين وكلية التربية النوعية بالمشاركة. فمزج الأنشطة المختلفة سواء رياضية أو فنية أو ثقافية ده بيدي إسراء للحدث، وطبعا فرصة كويسة ان احنا كمان بنتعاون مع وزارة الشباب والرياضة، فدي حاجة متكاملة جميلة جدا. مشاركة الكلية النهارده في اليوم؟ احنا طبعا كلفتنا النهارده من قبل رئيس الجامعة الدكتور عصام الكردي والدكتور علاء رمضان بالاشتراك في اليوم العالمي للطفل، واحنا كان معانا طبعا برنامج عرضناه كمجموعات للمشاركة مع 4 كليات عشان نخرج اليوم بالشكل دوت. كان في العاب صغيرة وفي مجموعة من الأطفال بتبتدي تعمل معانا 4 مجاميع بتتوزعت، جزء على كلية تمريض، جزء على التربية النوعية، جزء على التربية الرياضية بنات، جزء على التربية الرياضية بنين. تمام. نقول اهتمام كلية التربية الرياضية بنين بالطفل، عندكم نادي صيفي وعندكم نادي. احنا الكلية الحمد لله مشترك كنادي بقى لها مدة كبيرة، واحنا عندنا مركز لياقة برضو بيهتم بالجزء دوت، وعندنا برضو مركز وحدة للحاسب الآلي بتعلم الأطفال حاجات على الكمبيوتر وحاجات تخص النواحي العقلية. الجزء بتاعت والوحدة بتاعت اللياقة البدنية بتبقى مشتملة على النواحي البدنية كلها، وفي نادي عندنا اللي هو بيتميز بيخش في النادي، والنادي الحمد لله محقق بطولات الفترة اللي فاتت سواء في الجمباز أو في التايكوندو أو في الكاراتيه. عندنا ألعاب كتيرة جوه النادي ده الحمد لله يعني، وهو بيخدم المنطقة المحيطة اللي هي منطقة أبو قير لغاية المنظرة، شغالين فيها كويس الحمد لله. نقول استفادة الكلية بقى من الأبحاث اللي بتتعمل في الكلية الخاصة بالطفل. هو حضرتك طبعا الطفل جزء مهم عندنا سواء كان في مجال التدريس او في مجال التدريب، نظرا لان الفتره اللي فاتت في جزء تطور بشكل كبير جدا في مجال التدريب، واصبح عندنا يعني اهتمام كبير بالنوعيه ديت، وفي عدد من الابحاث تمت في مختلف الانشطه، وهي يعني في منها ابحاث نالت يعني درجات علميه كويسه الحمد لله. والله اليوم بيكو وبالاطفال الجميله اللي كانت موجوده معانا النهارده، وبمشاركه كل الحضور من مراكز الشباب، مديريه الشباب والرياضه وكليات جامعه اسكندريه، فعلا اليوم كان اكتر من رائع وكان حاجه جميله. خرج كل الاطفال من اليوم ده سعداء ان احنا احتفلنا بيهم في العيد العالمي للطفل اللي احنا نظمنا له بقالنا فتره طويله بننظم فيه بمشاركه الكليات المعنيه بالناحيه التربويه، وده كان تكليف من جامعه اسكندريه
اسكندريه ان احنا نحتفل باليوم العالمي للطفل. شاركت معانا كليه تربيه نوعيه وكليه التمريض، كليه تربيه رياضيه بنين، وطبعا كليتنا تربيه رياضيه بنات. قدمنا في اليوم ده العديد من الانشطه للاطفال كانت اكتر من رائعه. شارك في الطفل في اكتر من نشاط واكتسب خبرات ومهارات حياتيه هتساعده على النمو المتكامل. الطفل طلع عنده فرح وسرور وسعاده من المشاركه في الانشطه الرياضيه والترويحيه اللي اتطبقت على مدار اليوم. كان في فترات راحه بينيه بين الانشطه والاخرى، وكان في تبديل محطات بين الكليات. طبعا شارك في الانشطه اساتذه متخصصين من الكليات الاربعه. كانت الاطفال مشاركه من جميع الاعمار العمريه، المراحل السنيه المختلفه من عمر 8 ل 14 سنه. شارك معانا 4 مراكز شباب، كانت من ضمنهم فرق للفنون الشعبيه وفرق للنشاط الكشفي في الفريق النشاط الرياضي وفريق حمايه البيئه وفرق لاعبات الجمباز الايقاعي. كان اليوم متكامل للطفل في كل ما يبعث السعاده والسرور داخل نفس الطفل. ما كانوش عايزين يمشوا واحنا كمان ما كناش عايزين نسيبهم، لكن كانت لازم نعمل الختام، وان شاء الله بنوعدهم ان احنا في كل احتفال خاص بالطفل هيكون لنا احتفال ونسيب بصمه حلوه في نفوس الاطفال في المرحله العمريه دي بالذات. تمام. نقول هو امتزاج النشاط الرياضي بالنشاط الفني كان حاجه جميله جدا فيه. والله النهارده كان يوم غير تقليدي، لان احنا فعلا دايما لما بنحتفل بمهرجانات في الكليه عندنا بتكون الاشتراك فيها في النشاط الرياضي فقط او الترويحي، لكن النهارده كان في مزج بين كليه التربيه النوعيه بانشطتها المتنوعه اللي هي فعلا استمتعنا بيها النهارده، وبين كليه التمريض كنشاط توعوي وتثقيفي للطفل في النواحي المختلفه. فده كان في مزج وكان في جذب للطفل ان هو بيجري بيدور على حاجه تشغله ويتفرج عليها ويستمتع بيها ويصنعها بايده. فده كان الجديد. يعني احنا فعلا في الايام دي مفتقدين ان الطفل يبعد عن التكنولوجيا والوسائل التكنولوجيه الحديثه من الموبايلات ومن الكمبيوتر والالعاب الجيم اللي بيقضي فيها تقريبا 3/4 الوقت معاها بعيد في عزله عن العالم الخارجي. النهارده قدرنا نخرج الطفل للمجتمع الخارجي ونخليه يشارك في الانشطه المختلفه ويستمتع ان هو بيمارسها بايديه. فبدا فعلا الاطفال حاولنا بقدر الامكان نبعدهم، ولكن كل ما بنبعدهم ونرجع للبرنامج يرجعوا تاني للانشطه اللي هي كانت عجبهم، التربيه النوعيه والتمريض والانشطه الترويحيه. فكان فعلا يوم اكتر من رائع، في مزج رائع ومترابط بين الكليات وبعضها، واتمنى ان هو يتكرر على مدار السنه اكتر من مره عشان نقدر نفيد اكبر مجتمع طفولي في المجتمع السكندري. كليه التربيه الرياضيه بنات والاحتفال باليوم العالمي للطفل، هو توجيهات العالميه كلها وتوجيهات السيد الرئيس وتوجيهات السيده الدكتوره صفاء الشريف ان احنا نشارك في جميع الانشطه المجتمعيه. والتربيه الرياضيه كليه التربيه الرياضيه سباقه كده دايما ان اسعاد الاطفال، واحنا كمدير شباب ورياضه دايما في خدمه المجتمع وخدمه اطفالنا وخدمه ولادنا الشباب في اي انشطه، وهي دعوه تلبيه لدعوه من كليه التربيه الرياضيه بنين وكليه التربيه الرياضيه بنات وكليه تمريض وكليه رياض اطفال، تقريبا هم الاربعه في احتفاليه بالطفوله. واحنا كمدير شباب ورياضه عندنا انت عارف العناصر اللي موجوده في مجلس الشباب، اطفال الشعب، الانشطه، الجمباز، مركز شباب الشلالات، جمباز مركز شباب الانفوشي، جامعه البيئه مركز شباب النصر، الكشافه مركز شباب الشلالات، شاركوا في اليوم الترفيهي الجميل اللي احنا شفناه ده، بدعوه من الدكتوره مها امين وعميد كليه التربيه الرياضيه ودكتوره سماح صلاح وكيل الكليه شؤون البيئه. انتوا نشاطكم مميز طبعا على طول، يعني نقول البرامج اللي انتوا بتنفذوها حاليا برضه. ربنا يبارك فيك. طبعا كمدير شباب ورياضه طبعا كاسكندريه كمان متميزه الحمد لله، ربنا اصطفانا كده بالتميز على طول والابداع. ان اسكندريه بتشارك دلوقتي حاليا في اليوم العالمي للطفل في القاهره بوجود 22 دوله بفرق مركزي شباب سموحه ومركز شباب الشلالات، فرق الباليه على اعلى مستوى كانوا بيمثلوا كان عندنا نشاط اسمه كنوز مصريه اللي هو انتقاء العناصر المتميزه وتقييمها. تقريبا اسكندريه يعني مش عايز يعني اقول النتيجه ان اسكندريه من المركز الاولى على مستوى الجمهوريه بتكرار الفريق، يعني الفن التعبيري ده فرقتين اول وثاني من اسكندريه، شلالات وسموحه وسموحه والشلالات، الكورال اول وثاني من اسكندريه، الموسيقى نفس الموضوع سموحه والانفوشي بيتنافسوا، المسرح
وهكذا الفرق الفنيه دي كلها كانت عندها مسابقه كنوز مصريه بتعرض على مستوى الجمهوريه، وانتقوا افضل العناصر لتمثيل جمهوريه مصر العربيه في الملتقى العالمي للطفل بوجود 22 دوله، والختام بحضور السيد الدكتور مصطفى مدبولي رئيس الوزراء، ومعاه طبعا السيد المهندس السيد الدكتور اشرف صبحي وزير الشباب والرياضه اللي بيساندنا ويدعمنا كاداره مركزيه الطلائع، ودكتوره صفاء شريف بتدعم الاداره وبتدعم الشعب في مركز الشباب وعلى اعلى مستوى، وملابس احتياجات كل ده احنا بننفذه ولسه منفذين الاسبوع اللي فات. الاسبوع اللي فات برضو كان عندنا الوفد العربي الافريقي الكشفي، عندنا حوالي برضو 23 دوله من دول افريقيه ودول عربيه، كاول مره يتعمل افريقي، هو كان عربي السنه اللي فاتت واللي قبلها، دلوقتي انضاف ليه ارتريا جنوب افريقيا الصومال، كذا دوله افريقيه شاركوا بقوه، كان مستوى عالي. اتنفذ في ابو قير في 6 اكتوبر نادي 6 اكتوبر في ابو قير، كان على اعلى مستوى، حضرته رئيس الاداره المركزيه الطلائع الاستاذ عزه الدري، حضرته الدكتوره مها امين مدير عام البرامج بالوزاره، حضرته الدكتوره صفاء الشريف وكيل وزاره الشباب والرياضه، كان على اعلى مستوى، يعني جميع الانشطه متواجدين فيها وبقوه. كان الاولمبياد قبل الاولمبياد المصري الاول اسكندريه اخذت 22 ميداليه من يعني حوالي مثلا 30 ميداليه، ال 22 فيها 11 كاس مركز اول، والباقي بتوزع بين المركز الثاني والثالث بمبالغ ماليه لكل ولد مشارك في بيصل ل 2000 جنيه و1800 جنيه المركز الاول، 2000 والمركز الثاني 1800، المركز الثالث 1050 جنيه. فكان المشاركه متعاونيه بين وزاره الشباب وبين مديريه الشباب والرياضه اسكندريه. الله يخليك يا رب، ربنا يبارك فيك. واحنا بنشكر مراكز الشباب ومجالس الادارات اللي بتدعم الانشطه بتاعتنا، وبنشكر كمان قناه 5 بالذات اللي بتكون ساند لينا بدعايه لانشطتنا، بتعرف الناس الانشطه بتاعتنا دايما كده على طول في ود. عد اعزائي المشاهدين زي ما تابعنا مع بعض كده، يعني ان احنا على مستوى يعني كلياتنا الخاصه بالتربيه الرياضيه ندعم يعني يوم زي يوم العالمي للطفل، ندعم الافكار الجميله اللي موجوده حوالينا دي. ده بيقول ان الرياضه اخلاق، والرياضه يعني هي دايما بتدي المثل الاعلى، ودايما الرياضي ده المفروض ان هو بيتحلى بكل الصفات الجميله والرائعه، وهي دي متعه الرياضه. يعني متعه الرياضه ان انت بتخلق بني ادم افضل. الناس لما بتهتم بالرياضه في الدول كلها بتهتم بيها عشان تخلق مواطن افضل، يبقى عندهم ناس راقيه، ناس متحضره. زي كده ضيفي النهارده الكابتن سامي احمد، واحد من الناس اللي انا قناة الإسكندرية، قناة مصر الخامسة.